سلمهم بس سلمهم. تمام اجمعهم ثواني. Niye gelmiyorsun? Dur, şöyle dur. فصل اخواتي. نور روح يا غالي. حسين ومحمد العواد. فواز علي محمد وين هذا فواز؟ هذا ابوه ابوه. يلا. العزيز. ماهر الاكمال يا حماد. منو؟ ماهر الاكمال يا حماد. ماهر. لا خلوه هو. ماهر ماهر عدنان عدنان ماهر ماهر وين ماهر وين؟ وين هذا. أشكر شعب أردوغان وأشكر أردوغان وأشكر شعبه الرفع روسنا وفضانا وأطعمنا وأنطانا ورفع روسنا بكل الوقت. وأشكر الجيش الحر أشال سوريا ونظمها وحررها، وأشكر الجيش الحر الحرر سوريا أسباع الأبطال، وإن شاء الله يظلون على روسنا هم وأردوغان، رجب طيب أردوغان، والجيش الحر التركي والسوري كله على روسنا ونشكره بالظاهرة وبالآخرة. ومجلس المحلي الأنطى الشعب السوري ودعمه وشاله وانطاه وشايله من مرضانين المطعونين المكسورين المعتازين. والسلام عليكم ورحمة الله. اخوك يا محمد. عين تعال. احنا الحمد لله جينا لجاي نزحنا وقعدنا بهالمخيم هذا، استقبلونا الله يوفقهم الجيش الحر والمنظمات التركية والحمد لله، وكلها ما شاء الله يعني استقبلتنا استقبال جيد، وهاي المعونات ونشكرهم على هالشيء اللي قام يقدموا لنا اياه والحمد لله، وقام يمددوا لنا ميه والله يوفقهم وجزاهم الله خير. والجيش التركي الحمد لله ما شاء الله والله هي حيل زينين معانا، وقام يزرعون البسمة على الاطفال على الاطفال والحمد لله. منين جيتوا؟ احنا جينا من مخيم عين عيسى من قسوة الضرب والنظام السوري هو اللي يعني اللي جينا من وراء القصف والحمد لله. من بلاد جيتوا؟ احنا من دير الزور. احنا ما عائلات كثيرة وبالمدارس. والله بالضبط ما اعرف، بس يعني بس يجوز الحصص هذن جابوهن عددهن؟ يعني بال80 حصة تقريبا او اكثر. اي الحمد لله ووضعنا الحمد لله تمام، بس شوي نطالب بالمنظفات، يعني هاي هي اللي ساعتين نطالب بها حاليا. والحمد لله الغذائية والبطانيات واللباس الحمد لله انطاهم العافية والله يوفقهم، جزاكم الله الف خير للكوادر التركية والله يعطيكم عافية والمنظمة افاد. Bayram ziyareti biz buraya geldik. Sonra kapıları kapattılar, yol yoktur. Burada kaldınız? Evet. Türkiye'de Akçakale'de. Akçakale'de yaşıyordunuz? Evet. Okula gidiyor musun? Orada mı? Evet. Burada? Yok, burada okul yok. Okul yok burada. Yok. Evet. Hayatım iyi. Siz buradayız. Hayatım çok iyi. Konuşma, gel. Fotoğrafını da çek. Tamam tamam. Zor çıkar ya.